فض المناي ويا الصدر خضناها، وابتعد عنا الما عرف معناها. خضنا المنايا بزودنا، وفينا كل عهودنا. على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان الطيبين، مثل ما شفت المقطع الأخير اللي تداول في التواصل الاجتماعي، الإساءة للذات الإلهية وإلى المصلح وسيد الإصلاح السيد الولي الطاهر محمد محمد صادق الصدر. حقيقة احنا متواجدين يم أقرباء نبيل اللي هم يصيرون خواله. الحجي بيه البركة إن شاء الله، بيني لما بين الحسين ما شفت منه إلا طيب. يقول يشهد الله أنه أني أبحث عني أكثر مما أنتم تدورون عني، لأن هاي إساءة أنه ما تمسكم أنتم فقط، تمس الجميع. احسنت يا ابوي، هنا تبقى شغله، الله يوفقك يا ابوي، هنا تبقى شغله. الاساءات المتكررة حول الذات الالهية والمعصومين والرموز الدينية والمراجع. الى متى؟ والى اين؟ ليش جاي توقعون اهلكم باشكالات انتم بغنى عنها؟ بغنى عنها صراحة. يا حبيبي، من طرقنا الباب على ابونا قعدتنا كانت وديه بيننا ما بين الله. فعلا. وقلت له انه جايين احنا ولدك وانت ابونا. اهلا وسهلا بكم كلكم. الحج ما شفنا منه الا الخير، لكن مثل ما بالقران مذكور مضمون الايه: يخرج الخبيث من الطيب والطيب من الخبيث. حجينا انه اذا عندك اضافات حول نبيل الشمري، اما البقية اللي وياه جار البحث عليهم، وان شاء الله اوصلكم، واثنيناتكم ان شاء الله اوصلكم. واجي هم اشوف اهلكم، عندك اضافات ابويا بخصوص انه نبيل؟ والله انا اقول نبيل اساءة للجميع، اساءة لكل العشيرة اساءة. الله يوفقك. حقيقة يعني. الله يحفظك. واحنا خجلانين والله العظيم، ما نقدر نعبر عن كلام السيد، من يوفي؟ اي والله. السيد ضحى بولده وبنفسه، والسيد واقف وقفه كل عراقي، كل عراقي شريف. الله يحفظك يا رب. زين، احنا هذه هي جدت انه قال السيد بهالكلام هذا، حشاك هذا الناقص اللي مو خوش ادمي، اللي لو عنده ضمير وعنده وجدان ما يحكي هذا الكلام. اروح لك فدوه يا ابوي، وجزاك الله خير والله يوفقك ان شاء الله. الله يسلمك ويحفظك. الله يحفظك. الله يسلمك. الله يعافيك. الله يعافيك. احنا خجلانين منكم وخجلانين من السيد. حتى انه حكي انه ما ذكر بالتصوير، البراءة موجودة واصلا يقول تضر منا يشهد الله. الى يوم الدين. الله يوفقك. محمد صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن. فض المنايا ويا السماء وعلى مد وفايه.